في كلمة يسيرة نسأل الله تعالى أن ينصر إخواننا المجاهدين في مالي. أسأل الله تعالى أن ينصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، وأن يخيب آمال الصليبيين وأعوانهم الذين اجتمعوا على محاربة عباد الله. مع التحفظات على مسألة التغيير عن طريق السلاح والقوة، إلا أن الجهاد في بعض البلاد هو جهاد مشروع، والذين يسقطون فيه نحسبهم عند الله تعالى شهداء، كما يحدث في الصومال وفي مالي وفي شيشان وفي جنوب الفلبين وفي كشمير وفي العراق وفي فلسطين وغيرها، عندما يكون الكفر بينا واضحا لا مرية فيه ولا نزاع. هذا جهاد واضح. وإخواننا في هذه المناطق، طبعا أنا لم أقف على تفصيلات ما يعتقدون، ولكن حسبنا في الجملة أنهم يظهرون الإسلام، وأنهم يحبون الملة، وأنهم يطبقون الشريعة في المناطق التي أخضعوها لنفوذهم، وحسبنا أنهم يظهرون التسنن واضحا باديا. ثم نجد هذه الصرخة التي قالها الرئيس الفرنسي تذكرني بصرخة الرئيس الفرنسي من قبل عندما فاز الإسلاميون في انتخابات الجزائر. قال الكلمة نفسها: إن فرنسا لن تسمح بإقامة دولة إسلامية في شمال إفريقيا. وبالفعل خلال فترة قليلة انقلب الجيش على العملية الديمقراطية الوثنية في الجزائر، وتم إيداع رؤساء الأحزاب السجون، ودخلت الجزائر في فوضى الدماء التي لم تنتهي منه ربما إلى الآن. يعني قتل مئات الآلاف من الجزائريين في هذه الأحداث بسبب الديمقراطية النكدة التي يبشرون بها في بلادنا. وهذا الرجل أورنالد الرئيس الفرنسي يؤكد المعنى نفسه، فيقول إن فرنسا لن تسمح بإقامة دولة إسلامية فين؟ في مالي. كلام واضح. وقال هذا المجرم الصليبي حفيد لويس التاسع عشر، قال بأن القوات الفرنسية ستقوم بعملية محدودة لمدة أسبوع. كان بيظن أنه هو خلال أسبوع سيتم القضاء على المسلمين في مالي، وتعود الأمور إلى نصابها، ويحدث ذلك بمباركة دولية. الذي حدث أن إخواننا هناك أسقطوا العديد من الطائرات. حاجة عجيبة جدا، أسقطوا العديد من الطائرات، وأوقعوا كثيرا من الأسرى من صفوف الفرنسيين والأمريكان. ثم كانت هذه العملية النوعية التي حدثت في جنوب الجزائر التي صعقوا لها. وإن تعجب فاعجب من موقف الدول الإسلامية، فهناك من دعم المجهود العسكري بالمال. دولة إسلامية قامت بدعم المجهود العسكري بالمال، راح فتح الحنفية بتاعت الفلوس، وجاء الفرنسيين بالشولة يملوا بالدولارات، ياخدوا دولارات. في دول إسلامية عملت كده. وهناك دول إسلامية أرسلت بقوات خاصة، مش بقوات برية، لا، بقوات خاصة، بقوات خاصة، يعني قوات كوماندوز، قوات صاعقة. أرسلت بقوات صاعقة إلى مالي لقتال من؟ لقتال إخوانهم المسلمين. لصالح من؟ لصالح فرنسا. قتال بالوكالة. سبحان الله. يعني ما هذا؟ الجزائر التي توجد بها عشائر وقبائل تمتد بجذورها وبطونها
وأفغاذها إلى مالي، يعني تجد القبيلة في مالي وقريبهم في الجزائر، أو القبيلة في الجزائر وقريبهم فين؟ في مالي. إلى وقت قريب كانت الجزائر تعترض على أي تدخل عسكري. الرئيس الفرنسي سافر إلى الجزائر العاصمة وجلس مع الطغمة الموجودة هناك وقال لهم يا رجالة لابد أن أنتوا تقفوا معانا، لأن انتوا إذا لم تقوموا بسندنا في هذا الموضوع احنا مش هنسيبكم في حالكم. انقلب موقف الجزائر رأسا على عقب. وهناك دول ربما أرسلت قوات برية ونحن لا نعلم ومن يدري، ربما كانت مصر من جملة هذه الدول. هاتفني أحد الناس ويعمل في الجيش وقال أنا مطلوب إن أنا أذهب كي أكون من جملة قوات اليو إن في دولة ما في إفريقيا، هل يجوز لي أن أذهب؟ قلت له يحرم عليك ولا يجوز لك، حتى لو سرع أن تحول إلى محاكمة عسكرية، لأن الدولة دي إما أن تكون دولة إسلامية أو دولة وثنية. دولة إسلامية زي الصومال، زي مالي، زي موريتانيا، يبقى أنت تذهب كي تحارب إخوانك المسلمين، لا يجوز شرعا. افترضنا بلدة بها حروب أهلية زي الكونغو ولا زائر ولا رواندا ولا بورندا ولا الدول دي، هم كفار في بعض بيحاربوا بعض، ايه دخلنا احنا في القصة دي؟ ما هم حرين مع بعض، يدي في قبيلة الهوتو ودي الهوسو وبعدين يحاربوا بعض، ايه دخلني في الموضوع ده؟ طب لو انا اتقتلت بسبب واحد من قبيلة بيضرب برصاصة في قبيلة فجت في قلبه ومت، يبقى مت في سبيل ايه؟ اليو ان بست الميتة. اذا في كل الاحوال لا يجوز ان تذهب. هناك امور خفية ربما تقع وانت لا تدري، فمن يدري لعل مصر شاركت في هذا الامر، لان هناك فواتير تدفع، والفواتير لابد ان تكون لها استحقاقات. فما هي الاستحقاقات؟ هذا كله ربما نعرفه في الأيام القادمة. فنسأل الله تعالى أن ينصر دينه وأن يعز أولياءه وأن يأخذ بأيدينا وإياكم إلى طريق الحق والرشد.